بيهبد. اه ماشي. بيهبد يا برو. بيهبد. طلع ولا ايه؟ خلع. خلع ايه بس؟ لو خلع صلى على النبي صلى. لا معاه ان شاء الله معاه. صلى على النبي صلى على النبي صلي. العب. خش ارفع فوق. هات الدنيس. هات الدنيس. خش صلاة النبي. وريني وشك. الحمد لله. ايه ما شاء الله.